نشوف الباص. يلا السلام عليكم. السلام عليكم. جديد وياكم الملك جديد، موضوع جديد. طبعا الشباب بهالفترة عم بنزل مقاطع على اليوتيوب، فقلت بحطونا like من زمة وضعنا. فعم بفوت على الفيديو بلاقي واحد ما عم بشاهدني بالمقطع الثاني، شي 3 4 14. شو هاد شو هاد؟ بدنا نكتر مشاهدات ونكتر like. طيب شباب، اللي بده يكتب لي تعليق حلو رح فوت على ماينكرافت وحط عليه كل حلو. طيب شباب، بس حبيت اقولكم هيك، حطوا like like like. اذا وصلتونا لمجموعة كتير لايكات رح اعملكم هدية، وعد مني لكم. يا بواسل، لين وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسونا بال like وال share و subscribe. داس في دانيا.